في الدنيا. لا please عباس، please. تعال طيب تعال شغل شغل ياض. انت يلا. ضعفي. صورتك تطلع أمامي بأي موقف خطير، نجحت في تقليد صبرك يا أبو الصبر الكبير، مسبحة في إيدك الأسرة وبصلاتك تكتب. فيلم ضيع الجريد، في شيء ضيع الجريد، ايه في شيء. خلص لشو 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 يا نسيم لشو؟ ليه عم تزيد على حالك؟ بودعك يا طلع انا وبخليك، عسى عيونك ما تشوف. انا لي الله وانت الله، تسرح وتفرح وتشوف السعادة. بودعك يا طلع انا وبخليك، عسى عيونك ما تشوف الا قاعدة. انا انت مش over يا صاحبي، مش over كاع على ثلاث درجة كاع. اللي ما راح تمنحها من بالي الجملة اللي قلت إياها. إنه نسيم ما تكون بشعة مثله على المسرح ناصحة. هيك فهمها هو. هي أكيد، هي أكيد نيتها ما نيتها هيك. مدام ماري يعني بتعرف شو بتحكي أنت، وبتعرف قد إيه بتحبنا وقد إيه بتحبك خصيصا أنت. ما قصدتها هيك. هو ما تخين بزاف اصاحبي، هو ماشي حتى لديك الدرجة، ما تخينش بزاف لديك الدرجة. هي بغاتو يكون مزيان، هي بغاتو يكون بالعكس ضعفان، ضعفان كثير. لا والله.